الله لمن حمده. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم انصرهم على عدوك وعدوهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين واخذل الكفرة والمشركين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم عن الكفرة والفجرة والمبتدعة واليهود والنصارى والمشركين. اللهم عن الكفرة والفجرة والمبتدعة واليهود والنصارى والمشركين. اللهم عن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم شكك شملهم ومزق جمعهم وخرب بنيانهم ودمر ديارهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم شكك شملهم ومزق جمعهم وخرب بنيانهم ودمر ديارهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم سريع الحساب. اللهم سريع الحساب واهزم الأحزاب. اللهم سريع الحساب واهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم انزل رحمتك على المسلمين. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان. اللهم انزل رحمتك على كشمير وفلسطين. اللهم احفظ المسجد الاقصى. اللهم احفظ المسجد الاقصى. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين. اللهم انهم مظلومون فانصرهم. اللهم انهم مظلومون فانصرهم. اللهم انهم مظلومون فانصرهم. اللهم انهم مظلومون فانصرهم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم انا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد واليك نسعى نرجو رحمتك. اللهم نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكفار ملهك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ولقد نصلي ونسجد يا حي يا قيوم برحمتك استغيث رب اجعلنا من لدنك وليا واجعلنا من لدنك نصيرا رب اجعلنا من لدنك وليا واجعلنا من لدنك نصيرا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وارحمنا أنت مولانا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي